مساء الخير اخوان، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. يسألون على الصيد الاحمر، شو ماكو ما صوره؟ اخوان الطير بقى عندي يومين ونشرته على الفيس، خليته بخانة حتى ما قصيته ولا هلسته. الحاصل الجراعي اخذه ولد قريب علينا، قال هذا الطير اللي انطانا بيه وصفه وخذه. شوفوا هذا المخلف، هذا من الفرخات الراحن اثنين، إن 6 إذا تذكروهن. خليتن بخانة فطمتن أمهاتهن وخليتن بخانة مفتوحة الخانة ورايحات 2. هذا واحد من عندهن، صار له تقريبا فوق الشهرين. عند ولد خير بس ما يعرف ليه. والله البارحة بالصدفة وشايف فيديو ولي قاعد يوديوه، جاب لي الطير وجهه، قال هذا الطير لك؟ قلت له والله لهذا فرخ، يعني كان صغير سوي له قط، ما قبل ياخذ فلوس. انطيته طيره مكانه قوه اخذها، فرخ من هاي الافراخ اللي فطمناها الابيض. المفروض اصور الصبح لين شويه هدوء، لان هسه صوت الشارع والدراجات السيارات تعرفون بهذا الشيء. البرج سميرت لناره لنظلم. اشتريت طيرة شاملية للفحل هذا المخلف، بس هو احلى من عندها، بعد قشمرناك. اشتريت رافل بسوة هسه هم اشوفون لكم. اخوان الجو يوتر، يعني هم حارة وشرجية، لعبان نفس حشاكم. هاي الرافل بسوة اللي اشتريناها كلهم طيرة وفحل، 4 ازواج يعني 8، بين المحزم بهم طير الصاف الحلو، يمكن بس 2 ما محزمات، تراكي طيور حلوة ما شاء الله. ها الطيرة الشاملية هي 7 ب7 بس ما عجبتني، مو كلش حلوة، بس بعد جت عدلة والله جبتها وياهن. بينهم جناحات، هسه راح اشيك جناحين الكاملة قصة، والمتلكة جرة، الطيور يعني نطفن ويطلع لهن جناح جديد. الطيور ذنا مال داي يا اخوان، نزقن ان شاء الله. والله حصلتن بالصدفة، العمارة فارغة هالأيام، ولا بيها طيرة فيلب اسود على الفيس، منشورات مو حلوات، وزوج 25. هسه هاي الطيرة نسلة جنحين، حزامها حلو، كلهن ذيولهن بيض. هسه افتحن بالسطح تشوفونهن اوضح. هاي الطيور اخوان، اعطونا رأيكم بيهن. الجنحة كامل قصيته والنسل بقيته، حد ما يلبس يلا قصه. الشاملات فتحته وياهن. اعذرونا على الفيديو شوية سريع لان فات وقت، الساعة هسه 7 الا ثلث، والتصوير يفصل من الحر، اقل دقيقة ويفصل. وبالنسبة للخانات، رحت للنجار اتفقت وياه على 12 خانة يسوي لي، فهو راد المربع الواحد مثل هاي الخانة ب20,000، يعني 12 خانة يصير 240. هواي صح الخشب غالي بس هواي والله، فإذا لقيت مستخدمات اشتريهن، وإذا ماكو أنا أجيب خشب وأنا أسويهن. وإيش قد ما يكلفني أقولكم يابا هالقد كلفني، مو صحيح؟ يتاوي 20,000. خلي بيها غزلان لونه عام، وأعطيت كومة ريش أقل ربع كيلو. بعدها ما متعودات على السطح، جاي سرحة. إن شاء الله الفيديو الجاي أعوضكم، هم بيه مفاجأة حلوة، طيور جدد. هذا البرج لو مكبره اني اطير طيور هسه هم متبهدلين والله، واضفت عليهن، وهسه هاي هم 4 طواير راح اضيف. وبعد بالنسبة للطيرة المسكية الزرقاء، شو يسموها، مسكية زرقاء، هم اعطيتها لاخوي، بقيتها يمي يعني هناك مخلي عنده يمكن زوجين باصفر وذن الزرق 3، لان هنا مزوجة ابقع مسويها دايخ لجوان بيض،
حرام ما فيها طيارة طيارة وحتى سعرها غالي. الفراخ خدن هنا بقن ما صعدتهن لأن بعتهن صغار والجو حار، إذا صعدتهن بالطابق الفوق يموتن من العطش. يعني هذا الفرخ ما متعود يشرب ماي بوحده، هنا لين الماي يمه يشرب براحته، متعود على هاي المشربة. شوي خلي كبرن بعد في الأسبوع وصعدتن فوق. هنا بعتهن توهن يلقطن بقن بس 2. قلت لكم هذاك اعطيته للولد، نعم الله عليه والله جاب لنا هذا البصفر. واكيد راح تسألون على اسعار الرافد البسود. والله حاليا ماكو طورة رافد البسود، يعني على الفيس ينشرون المو حلوات ب25. التايم اكتب لنا من يا محافظة وش قد اسعار الرافد يمكم البسود. وبالنسبة للشوامل زوج 30 35 40 هاي اسعارهن هنا يمنا بالعمارة. هسه اعزل الفحل ويا الفحل والطواير ويا الطواير. اخوان وبالنسبة للسطح الفوق تقولون صور الطيور الفوق طيرهن ان شاء الله غير يوم، يعني تعرفون قرب محرم والشارع مالنا شارع عام مليان مواكب ومليان عالم، فايش لا اصعد فوق ان شاء الله. كم يوم وانا اصورهن واذا يطيرن احاول اطيرهن ولو هن يعني داية كان بالخانات خلي جواهن بيض، مو تقول حلوة مثل رافد الاسود رافد الابيض حمور تور بشكل يا لوز. واذا حابين انشر فيديو اكثر من 10 دقائق اكتبوا لنا بالتعليقات، لو استمر هيك يعني انشر 6 دقائق 5 دقائق. اعطونا رايكم في هذا الموضوع. اليوم فاتح الطواير هنا محطة الماي السدحن. بعد هم يلا انهي الفيديو حبايبي، تحياتي للجميع مع الف سلامة.